مرحبا، معكم رنا من قناة Crafts by Miss Wave. هلا بدنا نعمل نبلش نشتغل الأحرف. بدنا سنارة مقاس 2.5 مليمتر، إبرة تنظيف، وبدنا مقص. وخلينا هلا نبلش بالفيديو. هلا بدنا نبدأ نعمل حرف D. حاستخدم هيدا اللون، لون الأزرق، رقم اللون 728. حاستخدم السنارة 2.5 وإبرة تنظيف. بداية بدي أعمل 17 سلسلة، وبس أعمل 17 سلسلة بدي أعمل الدور الأول 16 غرزة حشو، برجع بعمل سلسلة وبرتفع وبعمل الدور الثاني كمان 16 غرزة حشو. هأعملهم أنا خلف الكاميرا ولاقيكم عند السطر الثالث. عملت الدور الأول أو السطر الأول والسطر الثاني. هلا بدي ارتفع السلسلة لأعمل السطر الثلاثة. بدي أبدأ بأربع غرز حشو بالأربع غرز التالية. من بعد ما عملت أربع غرز حشو، هلا بدي كرر تكرار صغير اللي هو مكون من bubble واحد حشو 3 مرات. كررتهم 3 مرات مع 3 bubble وانتهيت بغرزة حشو. هلا بدي اعمل 6 غرز حشو باخر 6 غرز التالية، وهيك بكون انتهيت من السطر 3. هلا بدي اعمل سطر 4، حيكون عبارة عن 16 غرزة حشو بال16 غرزة التالية. انتهيت من الدور الرابع، كان 16 حشو. هلا الدور الخامس بدي اعمل 4 غرز حشو، بدي اعمل وحدة bubble، بدي اعمل هلا 5 غرز حشو، هاي 5. هلا بدي اعمل وحدة bubble، بدي اعمل 5 غرز حشو باخر 5 غرز اللي معي اياهم بالسطر. هيك انتهيت من السطر 5. هلا بدي اعمل سطر 6، حيكون عبارة عن 16 غرزة حشو بال16 غرزة التالية. خلصت السطر 6. هلا الدور السابع بدي اعمل 4 غرز حشو باول 4 غرز. بدي اعمل غرزة bubble، بدي اعمل 5 غرز حشو بال5 غرز التالية. بدي اعمل هلا غرزة bubble، بدي اعمل 5 غرز حشو باخر 5 غرز معي اياهم بالسطر 7. هأعمل سلسلة وإبرم الشغل. من بعد ما برمت الدور حانتقل أعمل سطر 8، حيكون عبارة عن 16 غرزة حشو بال16 غرزة التالية. انتهيت من سطر 8، بدي ابرم الشغل لنعمل هلأ سطر 9. بدي أعمل 4 غرز حشو بأول 4 غرز، بدي أعمل غرزة bubble وحدة. هلأ بدي أعمل 5 غرز حشو بال5 غرز التالية. هلأ بدي أعمل غرزة bubble وحدة. آخر شي بدي أعمل 5 غرز حشو بآخر 5 غرز معي إياهم. هيدا الشكل. بدي ارتفع سلسلة، برم الشغل، صار يعني مبين معنا نص حرف ال D. هلأ السطر 10 بده يكون عبارة عن غرز حشو بكل الغرز. هيدا الشكل. هرتفع سلسلة وابرم الشغل. هلأ بدي اعمل سطر 11، بدي اعمل 4 غرز حشو بأول 4 غرز. بدي اعمل غرزة bubble هذا الشكل. بدي اعمل هلأ 5 غرز حشو بال5 غرز التالية. هلأ بدي اعمل غرزة bubble. وآخر 5 غرز بدي أعمل 5 غرز حشو. هيك بكون انتهيت من سطر 11. سطر 12 حيكون عبارة عن 16 غرزة حشو بال16 غرزة التالية. وهيك بكون انتهيت من سطر 12. حارتفع السلسلة وابرم الشغل. سطر 13 بدي اعمل 4 غرز باول 4 غرز معي، 4 حشو. هاي عملت 4 حشو. هلا بدي اعمل غرزة بابل وحدة. هلا بدي اعمل 5 غرز حشو بال5 غرز التالية. هاي 5. هلا بدي اعمل وحدة بابل. باخر 5 غرز بدي اعمل 5 حشو. بهذا الشكل. هرتفع السلسلة. هيك بكون انتهيت من دور 13. دور 14 بدي اعمل 16 غرزة حشو بال16 غرزة التالية. هيدا الشكل. بدي ارتفع السلسلة. هيك بكون انتهيت من سطر 14. حابرم الشغل. بدنا نعمل هلا سطر 15 عفوا. بدي اعمل 4 حشو باول 4 غرز. بدي اعمل وحدة بابل. بدي اعمل 1 حشو. بدي كرر هيدا الشي بعد مرتين. وحدة بابل، وحدة حشو، بعد مرة 1 بابل، 1 حشو. من بعد ما خلصت تكرار معي 3 بابل صار بيناتهم حشو وانتهيت بحشو. هلا بدي اعمل 6 غرز حشو باخر 6 غرز معي اياهم. بدي ارتفع السلسلة. هلا انتهيت من سطر 15. هيدا شكل الدي صار واضح. هلا بدي اعمل سطر 16. هلا بدي ابدا يعني اعمل البوردر مثل اللي تابع الاحرف اللي قبل. بدنا نعمل هلا 15 غرزة حشو بال15 غرزة التالية. بس اوصل لاخر غرزة لهون بدي اعمل 3 حشو بنفس المكان. بدي ارجع اجي على الجنب هيدا، بدي اعمل 14 غرزة حشو وزعهم. عند بداية السلاسل بدي اعمل 3 حشو بنفس المكان. ارجع امشي على الجنب هيدا واعمل 14 غرزة حشو. بس اوصل محل ما متدلي خيط البداية تبع السلاسل بدي اعمل فيه 3 حشو. ارجع هون وزع على الجنب الاخير 14 غرزة حشو. باخر غرزة محل ما بدأنا اول حشو بدي اعمل 2 حشو حتى كمل 3 حشو. نحن عاملين حشو سابق، بعمل 2 صاروا 3 حشو بالزاوية. انا حاشتغل خلف الكاميرا وارجع لاقيكم هون. عملت 14 غرزة حشو. هلا وصلت لنفس مكان اول حشو انا بدأت فيه، حاعمل 2 حشو. هاي 2 حشو، ما حقفل بمنزلقة ولا شي، حانتقل direct على السطر اللي فوق واعمل 17 غرزة حشو بال17 غرزة التالية. هذا الشكل. اخر شي بدي انزل عنا هون التزايد السابق، عند اخر تزايد هعمل منزلقة وسلسلة. هلا بدي اقص الخيط ونظف، وهيك بنكون انتهينا وعملنا letter D. خلص معنا، صار فيني اضيفه لمجموعتي. صرت عاملة هاي ال R A، هاي ال M A، ولا هون بحط اصفر احلى. هيدا الشكل. هلأ تابعوا الفيديو الباقي حتى نعمل حرف ال N. وهلأ أنا بدي لكم تضلوا بخير يا رب. bye bye.